الزتله بالمشطه، في كل حومه تلقى 6 7 لحامه. ساعة توقف ويقول لك معلم اش تسلك؟ يقول لك ما نسمع الموسيقى الا ما نبدا شيخ في راسي. الاغنيات تحكي على الشيخ، تحكي على الزتله. قالوا لي راه ثم واحد على موتور حمراء، ما سموهوليش، ما يعرفوش اسمه، هو اللي يجيب الجماعة الكلام ده وعامل مجموعات. وشكون اللي يروج؟ بنات. الزتله لهنا ايه يا ما حنان، ولدي ياكلوا فيها اكثر من اللي ياكلوا في الكسر. هذاك يقص في دار وكذا، فهمتني، وظل متقي روحه يعني مش معروف، فهمتني، يعمل رقاص، هذاك يهز ويبيع. كلام تجيب فيها والله فما عباد من برا يجيو للناس الكلام ذا، يقولوا لهم تحبوا تاخذوا تحبوا ما شنو، ويجيو جربوا وراي باهي، فهمت؟ مسيبين على بعضها وكثروا اللي يبيعوا وذيك هيك، ولا الشباب ياخو ويشري ويتكيف على روحه. نبض الشارع يوم السبت بداية من 7 مساء على الوطنية الأولى.